بسم الله الرحمن الرحيم. أحبتي وأصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حابب أشارك حضراتكم بموضوع مهم للناس عشاق العطور، الناس اللي هي غاوية عطور، ما هياش غاوية عشوائية في صناعة العطور. العطور ده فن وله أسرار وعلم كبير من العلوم، مثل أي علم من العلوم، ولكن بعض الناس بتشتغل فيه بعشوائية مطلقة وعن غير دراية وعن غير علم. ولذلك أنا حابب أوضح لحضراتكم اليوم موضوع الكل بيسأل فيه، أو معظمنا بيسأل عن هذا الموضوع. يا ترى أيهما أفضل في تركيب وصناعة العطور؟ استخدم كحول طبي 70% واشتريه من الصيدلية، هو كحول طبي، استخدم كحول طبي واشتريه من الصيدلية، أم استخدم كحول 96% من الناتج أو من إنتاج المصانع والشركات الكيماويات؟ استخدم دوت ولا دوت؟ الأول حضراتكم لابد نفهم، معلش أنا بدي فكرة، لابد يكون كل واحد مننا عنده وعي وثقافة بهذا العلم وعن شغف يكون عارف الكلام ده. يعني كحول الإسايل سواء هنا أو هنا جه منين أو جاي، يعني ده ناتج من إيه؟ كحول الإسايل اللي هو إحنا بنسميه الإيثانول، ده ناتج من عملية تسمى عملية التخمر الكحولي. عملية التخمر الكحولي دي يا جماعة يعني في المصانع أو المعامل بيشتغلوا على خامات. الخامات دي ممكن تكون خامات يعني نقية ونظيفة جدا، مثل التفاح والعنب، عصير التفاح وعصير العنب، أو محاليل سكرية يعني مميزة، أو ممكن نشتغل بمواد نشوية أو أي خامات كربوهيدراتية أو بقايا تمور أو بقايا أي فواكه يعني متخمرة ممكن أستخدمها. طيب احنا عرفنا ايه هي المادة الخام اللي بستخدمها في صناعة التخمر الكحولي وانتاج الكحول. طيب بستخدم ايه فيها على اساس يعني يقوم بعملية التخمر؟ بيستخدموا نوع من الخمائر، يعني خميرة. هذه الخميرة تسمى خميرة البيرة. خميرة البيرة الكل يعلم ويعرف هذه الخميرة جيدا. خميرة البيرة بيستخدموا مزارع نقية منها، والاسم العلمي ليها اسكارومايسيس سيرفيسيا. خميرة البيرة دي بتشتغل على مواد نشوية أو كربوهيدراتية أو مواد سكرية، سواء أو من يعني عصير الفاكهة عموما، وبتركيزات معينة وتحت ظروف معينة، وبكون تحت ظروف لا هوائية، يعني ما فيش فيه هواء يدخل فيه يعني الإناء اللي هو التخمر، بيكون محكم الغلق حتى لا يدخله الهواء ويفسد عملية التخمر، فبكون لا هواء. طيب بتعمل ايه الخميرة؟ بتشتغل على النشويات والسكريات وتحولها من سكريات عديدة ومعقدة إلى سكريات أحادية، مثل سكر الفركتوز وسكر الجلوكوز وسكر الجلاكتوز. الخميرة دي بتفرز حاجة اسمها انزيمات. مش عايز اطول حضراتكم، انا بدي في حضراتكم فكرة يعني بسيطة، واستحملوني ان انا بقول كده على اساس تبقى عارف ان هي جايه منين. هذه الخمائر بتفرز انزيمات، هذه الانزيمات تحول السكريات الأحادية في النهاية إلى كحول الإيثايل اللي احنا شايفينه دوت، كحول الإيثايل، وبتديني ناتج ثانوي آخر يسمى ثاني أكسيد الكربون. ثاني أكسيد الكربون بيطلع ناتج ثانوي يعبأ فيه إصفانات، بيدخل في صناعة ماء الصودا ويدخل في صناعة المياه الغازية. أما الكحول الناتج اللي عند الإيثايل بيتصنف على حسب جودته. ايه الخامات اللي انا بستخدمها في التصنيع؟ هل هي خامات يعني كانت رخيصة وغير نظيفة واستخدمتها، ولا خامات تحت اشراف طبي رائع ويعني تحت رقابة صارمة فبتنتج الكحول الطبي الناتج اللي عندي؟ طب حد هيسألني سؤال، الكحول الطبي ده تركيز 70%، بيكون كحول نقي جدا، اكثر نقاوة من كحول الشركات ومصانع الكيماويات، ولكن نسبة الماء بتكون فيه مرتفعة. ده 70%، نسبة الماء بتكون فيه 30%. أما الكحول 96 بيكون نسبة الكحول فيه 96
ونسبة الماء فيه 4%. طب واحد يسألني بقى سؤال اللي احنا قلناه في الأول وهنجاوب عليه. أنا عايز أستخدم أعمل يعني أركب عطر في البيت منه، ولا أركب عطر في المحل منه، أشتغل من هون. هقول حضرتك لو هتشتغل في البيت صحيح ده ثمنه غالي، ويعني لأنه مصنع يعني نقي جدا، بتستخدم العطر الطبي اللي هو 70% في تصنيع العطر. لو حضرتك هتستخدمه استخدام شخصي في البيت، يعني حضرتك هتعمله لنفسك، اولا بيكون يعني اكثر امانا واستخداما للجلد، لان حضراتكم احنا عارفين الكحول الاسايل يبدا تركيزه كتعقيم من 60% وانت طالع لحد 90%، يبدا يقوم بدور التعقيم. فلذلك احنا بنقول نستخدم العطر الكحول الاسايل اللي هو الطبي اللي هو 70% في صناعة وتركيب العطور للأغراض الشخصية. هتدفع أغلى، يعني هتدفع ثمن أغلى، ولكن العطر الناتج اللي عندك هيكون أرقى وأنظف وأروع من العطر المصنع من الكحول الإسايل الناتج من مصانع الكيماويات. أما لو حضرتك بتشتغل في يعني بتشتغل كتجارة، يعني بتشتغل من المنزل او بتشتغل في محل بيع عطور جمله، يعني ما ينفعش حضرتك تستعمل كحول طبي لان هيكلفك غالي، يعني هيكلفك ثمن عالي. ولذلك بتشتغل في كحول انتاج المصانع والكيماويات اللي هو 96%، ولكن يراعى فيه ان يكون منتج طبق الاشتراطات الصحيه والمواصفات القياسيه، يعني ما هوش مصنع تحت بير السلم، لان ممكن اي واحد مننا يحضر هذا الكحول في البيت. ويعني معروف في التخمر الكحولي في ناس بتعمل الحاجات دي، اعزنا الله واياكم، بتعمل تخمرات كحوليه، ومنها المشروبات الكحوليه بناتج من عمليات تخمرات للنشويات وخلافه. فعلى اساس كده حضرتك بتشتغل في محل او بتشتغل في عطور البيت، استخدم هذا الكحول لانه ارخص في الثمن، ولكنه اقل جوده واقل نقاء من اللي هو العطر من كحول الاسايل اللي هو الطبي 70%. يبقى احنا بنجاوب على السؤال. انا لو في البيت وعايز استخدم او اركب عطر ليا شخصيا، هستخدم الكحول الطبي النقي اللي هو 70%. لو في محل هستخدم كحول المصانع اللي هو 96%، لانه اقل في السعر، وبالتالي بيديني نسبة يعني ربح اعلى، ولكن بشرط ان يكون هذا الكحول اللي هو كحول الاسايل مطابق للمواصفات القياسية. يبقى احنا جاوبنا حضراتكم على السؤال المهم: ايهما افضل في صناعة وتركيب العطور؟ الى الاستخدام الشخصي هيكون الكحول اللي هو الطبي 70%، اما الاستعمال التجاري هيكون الكحول اللي هو كحول الاسايل 96% من انتاج المصانع. ما تنسوش حضراتكم الدعم لنا في القناة على اساس نكبر بحضراتكم، ويعني انا احبكم في الله، يعني نكبر بحضراتكم، لان احنا لا نقول الا ما يرضي الله، وبنقول المعلومة للشباب. ومعلش انا بقول في مرار يعني حاجات علمية شوية للي عايز يكون عنده فكرة ويتوسع ويعرف، لان احنا عندنا يعني شغف للعلم والمعرفة، فاعرف الحاجة دي جاية منين وتتعلمها على اساس ان انت تكون عندك يعني بتزود العلم عندك، ويعني تعرف اكتر عن العطور. ادعمونا باللايك والاشتراك في القناة، واكون شاكر حضراتكم. دمتم جميعا في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.